ودعم الشباب الى اقصى حد في l'ANSEJ، la CNAN و l'ANGEM، الى اقصى حد. وحنا نامن بهذا الشيء هذا، وما تطيحوش في الكلام، ما تطيحوش في الكلام تاع جماعة يقول لكم راكم تطيشوا في الفلوس، مدوهم les jeunes، والفلوس هذوك يروح يشري بيك الروس ويروح يتزوج، يتزوج هي هم بعد.